ايه هي افضل طريقة ممكن تستخدمها في التعامل مع طفل التوحد؟ في ناس بتقول ان الشدة والحزم هي افضل طريقة تستخدمها مع طفل التوحد، وفي ناس بتقول لا خالص، ان الحنية والحضن والحب هم افضل طريقة تستخدمها مع طفل التوحد. النهاردة هنشرح الفرق ما بين الطريقتين وانهي فيهم افضل، وايه الطريقة المناسبة اللي تقدر تستخدمها مع طفل التوحد. هل فعلا الحب والحنية اهم ولا الشدة والحزم اهم؟ خليكم معنا. حلقة جديدة من كلامي اونلاين، معاكم دكتور احمد عبد الخالق. الموضوع الشائك والمهم وفيه خلافات كثيرة جدا ما بين الاهالي، ما بين المختصين، وما بين كل الناس اللي بتتكلم في موضوع التوحد. هل الشدة والحزم ولا الحب والحنية والعطف؟ والله هو في مدارس. يعني ايه؟ يعني في برامج موجودة عربية بتشجع عن الحب ثم الحب ثم الحب والحضن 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 إلى ما لا نهاية. كويس. وفي برامج شوية بتبقى متزنة أكتر من كده، برامج تانية بره في أوروبا وأمريكا إنها بتستخدم إن الحب والضحك واللعب والمعاملة بشكل لطيف، وإن أنت كل تعليقك إن أنت لما بيعمل حاجة كويسة تحبه وتلعب معاه. وفي برامج تانية مثلا زي ABA اللي بيبقى شوية في شوية توازن ما بين الحزم والشدة، إنه لو غلط تبتدي تعاقبه، ولو تصرف كويس تبتدي تكافئه. طيب أيهما أصح؟ أو يعني على الأقل من وجهة نظري أنا الشخصية، يعني أيهما أصح؟ لكن قبل ما تبتدي أحب أنوه أن مركز الدكتورة حنان محمود في إمارة عجمان في الإمارات العربية المتحدة، مركز الأوج، هو مركز موجود عشان يخدم أطفال التوحد بجميع درجاتهم. والمركز ده تحت رعاية الدكتورة حنان محمود، واحدة من أفضل دكاترة أطفال التخاطب المتخصصة في تدريب وتأهيل أطفال التوحد. في الفترة الأولانية لطفل التوحد تلاقيه ابتدى يتحسن، لكن أنت هنا بتضغط عليه مرة 2 3 4 10، هيفضل برضو يسمع كلامك، بس هيوصل عند نقطة معينة وتلاقي الولد انفجر في وشك. بمعنى ان انت كل اللي انت عملته، لو مثلا نفترض قعد شهرين والولد ملتزم، عملت تشد عليه وقسوة وحزم وشدة، هتلاقي الولد في الاخر انفجر فيك، وكل الانجازات اللي انت عملتها راحت. الله، يعني تدريب طفل التوحد بالحزم والشدة لوحده غلط؟ بالتأكيد غلط. طيب الناحية التانية، طيب لو انت ابتديت موضوع الحب والحنية وتبوس وتحضن وتلعب وتهزر وتفرح، هل ده كويس؟ مش هقول لك ان هو وحش، بس يعني ادينا قاعدين. يعني ايه ادينا قاعدين؟ طيب انت دلوقتي ابنك عمل حاجة كويسة، شجعته حبيته بوسته ولعبت معاه وفرحت وبابلز ومش عارف جبت ايه، وخلاص عرف اللي انت بتعمله ده كويس قوي ممتاز. طب والغلط اللي بيعمله هتعمل فيه ايه؟ هتحبه وتحضن برضه؟ يعني اديكم مثلا مثال صغير. لو انت ابنك مثلا راح يحط ايده في الكهرباء، كويس، المفروض تبع الناس اللي هو بتتكلم الحب فقط، المفروض ان انا اعمل ايه؟ يعني ايه، هروح احضنه واحبه وابوسه؟ لا يا حبيبي، واقعد ابوس واحضن فيه وهو راح يعمل حاجه غلط؟ يعني هديله رد فعل كويس وجميل على تصرف غلط هو بيعمله؟ يعني انا هوصله بطريقه غير مباشره ان اللي بيعمله ده صح عشان انا بوسته وحضنته بعد ما راح حط ايده في كهرباء؟ هل ده تصرف سليم؟ ولا الموقف ايه بالظبط؟ بمعنى هو هيعرف ازاي ان هو غلط عن طريق الحب فقط لا غير؟ طب انت خدت النص الاولاني لما بيعمل حاجه كويسه بقيت بتكافئه، طب والحاجات الغلط المفروض ان انا اعمل ايه؟ اطنشها؟ اتجاهلها؟ مجرد اقول له بالكلام كده غلط وانت عارف ابنك قد ايه عنيد وبينفذ اللي في دماغه وبيعمل اللي هو عاوزه كويس، انت متغير مجرد كلمتك راح يحط في كهرباء فتقف جنبه تقول له لو سمحت ما تحطش ايدك في كهرباء كده غلط، وسكت كده، هو كده خلاص بقى في تواصل، فالولد هيفهم انت عاوز ايه، يقول لك يبص لك كده راسه يهز لك اوكي خلاص انا مش هروح احط ايدي عند الكهرباء، معاك حق يا بابا. هل ده هيحصل؟ بالتاكيد لا. طيب يعني ايه الوضع دلوقتي؟ يعني انا بقول ان الشده غلط، وبقول برضو ان الحب غلط، امال انا عاوز ايه؟ او انت ايه؟ يعني ايه الفكره بتاعتك بالظبط؟ الفكره هنا بمنتهى البساطه، هو انت لازم توازن ما بين الشده والحزم وما بين الحب. يعني ايه؟ يعني زي اي اب واي ام بشكل طبيعي جدا، زي اي طفل في الدنيا، لما بيجي وقت الحب والحنيه اتفضل ادي حب وحنيه، ولما بيجي وقت الشده والحزم اتفضل ادي شده وحزم. بمعنى ان في توازن ما بين الاثنين، بمعنى ان الشدة لوحدها 100% غلط،
والحب لوحده 100% غلط، لا ناقص، مش هينفع تربيه. انت لما تيجي تربي ابنك، ربي ابنك وعامله بكل المشاعر اللي اي اب واي ام بيديها لاي طفل. يعني الام العاديه او الاب العادي في يوم بيزعق للولد، وفي يوم بيشخط فيه، وفي يوم بيبوسه، وفي يوم بيجيب له هديه، وفي يوم بياخده في حضنه، وفي يوم بيضربه. ما في اهالي بتضرب، ما هو ده ضمن المشاعر. انا ما بقولش استخدم الضرب مع طفل التوحد، انا عن نفسي انا ضد الضرب بتاتا، مش عشان انا ضد الضرب، لا، الضرب عمره ما بيجيب نتيجه مع طفل التوحد. ولكن في ابهات بتعمل كده، بمعنى ان خلط جميع انواع المشاعر الطبيعيه اللي بياخدها اي طفل طبيعي وهو بيتعامل مع ابوه وامه، استخدم نفس القصه مع الولد اللي عنده توحد. يعني ايه المانع ان انت تزعل منه لما يغلط؟ ولد راح حط صباعه في الكهرباء، المفروض اقول له ايه؟ طبيعي اي ام في الدنيا، وده تصرف بيبقى فريكس، رد فعل، مش حاجه بمزاجها، بتروح وبتشده من ايديها وبتشخط فيه وغلط، ومفيش امهات بتضربه على ايده، مفيش مشكله، ما تحطش ايدك عند الكهرباء مره واثنين وثلاثه. وطفل التوحد لو انت عملت كده معاه مره مرتين ثلاثه، صدقني من ثالث مره قبل ما يروح عند الكهرباء هلاقيه بص ورا كده، وقبل ما يروح حتى بيشوف امه شايفاه ولا لا، يعني عرف ان ده غلط من رد فعل ماما. بمعنى ان رد فعل ماما هو اللي علم ابني الصح والغلط. وهي دي النقطه اللي انا عايز افهمها له، رد فعلك هو اللي بيعلم طفل التوحد الصح والغلط. يعني لما الولد بيعمل حاجه كويسه، اهلا وسهلا ساعتها بالحب، عيش معاه حب زي ما انت عاوز. بالعكس، ده هو طفل التوحد من ضمن مشاكله، ودي للاسف موجوده حتى لغايه ما بيكبر، ان هو يا ابيض يا اسود. يعني ايه ابيض يا اسود؟ يعني ما عندوش، ما بيفهمش اللون الرمادي. يعني لا، اما الحاجه يعني لازم ردود افعالك تبقى قويه عشان هو يستجيب ليك ويفهمها. لو اديته رد فعل ضعيف بيطنشه ولا كانه وصل له اصلا. فانت لازم تبقى قوي معاه في ردود افعالك. يوم ما تبقى طيب تبقى قوي جدا معاه، فيحب ان هو يسمع كلامك. ويوم ما تبقى شرير لازم تبقى شرير وفي شويه حزم، عشان يبتدي يعمل لك حساب ويعرف ان اللي بيعمله ده غلط. يعني بالعقل كده، يعني انا عايز كل ام تفكر في القصه دي بمنتهى العقل. لما ابنك يعمل حاجه غلط وانتي تسكتي، طب الولد هيعرف منين ان هو غلط؟ هيعرف ازاي؟ ما انتي ساكته. معنى سكوتك ده ان طفل التوحد هيبتدي يفهم ان اللي عمله ده صح، وهيكمل فيه مره واثنين وثلاثه واربعه. لكن لو على ابسط تقدير ان انت بينتي له ان انت غضبانه، ان انت زعلانه من اللي هو عمله ده، هيبتدي يفهم من رد فعلك ان اللي عمله ده غلط. فانت يا سيدتي يا سيدتي، انت محتاجه الاثنين. محتاجه تبقي شديده معاه وحازمه معاه لما بيبتدي يغلط، ومحتاجه تبقي طيبه جدا وحنينه جدا لما ابنك يتصرف صح. الاثنين. اللي هيعتمد على واحده بس صدقني مش هيوصل. يعني في برامج امريكيه كتير جدا بتستخدم الحب فقط لا غير. طيب ماشي، اسالهم طب طفل التوحد يعني في الافريج متوسط بياخد وقت قد ايه؟ يعني بيقول لك ممكن يتحسن بعد 3 سنين 4 سنين، ماشي. وفي ناس ما بتحسنوش. ما هو لو كانت الطرق الامريكيه دي على عيني وعلى راسي هي مجديه ونافعه وبتجيب نتائج، في امريكا كلها ما كنتش هتلاقي طفل توحد فوق ال5 سنين. لان كل الناس اللي عندهم توحد من سن 2-3 بيبتدوا معاهم على سن 5 سنين الولد بقى كويس. امريكا ما فيهاش حد توحد فوق ال5 سنين ولا فوق 6 سنين، وده ما بيحصلش. تعالى شوف امريكا. انا بشتغل اونلاين، لك ان تعلم يا سيدي الكريم ان فوق 60% من الولاد اللي انا بتابع حالاتهم اونلاين من امريكا لوحدها. وكلهم بياخدوا برامج هناك بدون ذكر اسامي. كويس. فهي القصه مش في كده، انا بحاول ارجع للاصل، للطبيعه اللي احنا اتربينا عليها. ان انت عادي جدا لما تشوف ابنك بيغلط تقول له ان انت غلطت وتزعل منه، ماشي. وما فيش مانع ان انت لو الغلطه كبيره قوي تبتدي تعاقبه زي اي طفل، ماشي. ولما بيعمل حاجه كويسه يبقى ليك رد فعل، ويبتدي تبقى رد فعلك جميل معاه عشان يتعلم الصح والغلط. فانت اذا ما كنتش هتعلم ابنك الصح والغلط من هو صغير، هتعلمه امتى؟ ماشي. سايب ابنك عنده خمس سنين مثلا ما بيردش على اسمه وانت موافق، عايزه بقى لما يكبر هيبتدي يرد على اسمه؟ ماشي. سايب ابنك مثلا ما بيقعدش وطول النهار رايح جاي، هتعمل ايه معاه؟ تعال، انا بشوف اولاد عندهم 14 و15 سنه، كويس، وتعالى شوف بيتحركوا ازاي ويتعاملوا ازاي. ومش عارف يقول لك مثلا هندي ادويه، ولا هيدي مش عارف تدريبات كذا وحسي وحركه بلا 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 بلا، حاجات كتيره جدا. طب النهايه الولد حركته اتحسنت بقى بيتحرك طبيعي؟ لا والله، هو اتحسن شويه بس لسه حركته زياده. طب عنده كام سنه؟ عنده 12 سنه. طب انت عايز ايه؟ يعني
في فرق بين واحد بيشتغل مع طفل التوحد عايزه يتحسن، وفي فرق مع واحد بيشتغل مع طفل التوحد عايزه يبقى اقرب ما يكون الى الطفل الطبيعي. هي الفكرة هنا يعني، ودي نصيحة لكل ماشي، ان انت لازم بقدر الامكان يبقى هدفك ان ابنك يبقى زي الاطفال الطبيعيين. واهم نصيحة هقولها النهاردة واختم بيها الحلقة بتاعتي لكل لو حصل موقف بينك وبين طفل التوحد وانت مش عارفة تعملي معاه ايه، افتكري والدتك في مكانك ده كانت هتتصرف ازاي. صدقيني انا بنصح كل الامهات اللي بتابعهم نفس النصيحة، حطي نفسك مكان والدتك في الموقف ده. او عملت كده، انت مثلا ماشيه كويس، ماما نادت عليكي وانت صغيره وما ردتيش، ماما كانت بتعمل ايه؟ اللي كانت بتعمله والدتك معاكي اعمليه مع ابنك اللي عنده التوحد، من غير ما تفكري شوفي والدتك كانت هتتصرف ازاي. وان شاء الله صدقوني مجرد ما تحط الفكره دي في بالك ان انت تبقى متوازن ما بين الحزم والشده وما بين الطيبه، وتعمل توازن ما بين الاثنين، صدقني هتوصل للاخر ان طفل التوحد بيحبك، علاقته بيكي اتحسنت، وفي نفس الوقت عامل لك احترام، فبالتالي هتقدر تغيره. ودي الفكرة بتاعت امتى تستخدم الشدة وامتى تستخدم الحنية واللين والضحك واللعب. يا رب ان شاء الله اكون فدتكم، واللي عنده اي خبرة او اي تجربة في موضوع الحزم والشدة وبين الطيبة يا ريت يكتبوا تحت في التعليقات عشان كلنا نستفيد منه. وما ننساش نعمل اشتراك وسبسكرايب في قناة اليوتيوب بتاعتنا. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.